20 ثانية. كتير قوي 20 ثانية. يا ابني ابعد عن طريقي يا ابني، يا ابني خليك في حالك. انا قاعد في وشك النهارده اهو. بص من اللي بقول لك ايه؟ شكلت اهو. عبد الله انت عارف 9 انا احسن واحده سايح على الهوا. 7 انت هتنسى 6 5 المكان اللي انتوا 4 يا جماعه نسيتوا حاجه. المكان اللي قلنا لكم عليه المكان عشان ما تجيش اي حاجه عايزاها من ورا من الدور اي حاجه قولوا لي خلاص عشان توصلوا حبايبي يا حبيبي يا أغلى من روحي ودمي حبايبي يا حبيبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومكم كله سعادة وهنا ورضا من الرحمن، اللهم آمين. ست الحبايب يا أغلى حبيبة عندنا في الدنيا، مع بعض النهارده إن شاء الله في حلقة جديدة إن شاء الله تعجبكم جدا. الحلقة اللي بقيت بعشقها وأنتوا كمان بتستنوها من الأسبوع للأسبوع، حلقة المسابقة. زي ما قلت لكم اللينك بتاع جروب المسابقة هينزل لكم دلوقتي على اللايف على صفحة قناة هي تي في، موجودة على صفحة قناة هي، الصفحة اسمها هي تي في، واللينك هينزل لكم دلوقتي. ادخلوا على اللايف هتلاقوا اللينك بتاع المسابقه، ده لينك الجروب بتاع المسابقه. ادخلوا على اللينك لقيتوا خلاص معانا في الجروب بتاع المسابقه. كل اسبوع بننزل سؤال واللي بيجاوبوا اجابه صح نموذجيه مختصره ما فيهاش كلام كتير بنختارهم وبيكونوا معانا في ست الحبايب وبينوروني زي شيفاتنا الامارات اللي وقع عليهم الاختيار ومنوريني النهارده في الحلقه ومقدمين مع بعض حلقه ان شاء الله تعجبكم جدا. يعني انا بعترف ان انا اخترت لهم وصفه صعبه شويه، يعني فيها شغل شويه، بس الشيف الجميله بقى اللي دخلت جروب المسابقه يعني واثقه من نفسها تعمل لنا اي حاجه احنا نطلبها. النهارده الطبق الموحد اللي شيفاتنا هيعملوا لنا كفته الرز. يا لهوي ربنا يستر، هيعملوا لنا كفته الرز على اكمل وجه ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. تعالوا نرحب بضيوف النهارده ونتعرف عليهم. اولا شيفتنا جميله، ازيك عامله ايه يا حبيبتي؟ الحمد لله. عرفينا بنفسك. أنا شيف هبة أحمد الوكيل. مش وظيفتي الأساسية أو مش الكاترينج الأساسي الطبخ، أنا أصلا موظفة في وزارة الصحة، وبدأت مؤخرا إن أنا أتجه للسخن والحلويات. يعني عندك كاترينج بتشتغلي بتبيعي للناس؟ بس عن طريق البيت. في البيت كده؟ عن طريق البيت ومع أصحابي بقى في الشغل أو برقم التواصل للصفحة بتاعتي. مكانك فين يا شيف؟ حلوان. في حلوان، عاملة كاترينج في حلوان. وعندي صفحة على الفيسبوك. ادينا بقى لينك الصفحة عشان ان شاء الله بعد الحلقة ننزلك لينك الصفحة بتاعتك ان شاء الله. تمام. نورتينا يا شيف هبة. نورتينا. أول متسابقة معانا النهارده شيف هبة الوكيل، شيفتنا القمراوية. ازيك؟ الصوت هموتك. عرفينا بنفسك. ريهام مصطفى. حماية الطبخ عندي كويس. بقيت 2 سنتين كده بحاول ان انا اطور نفسي فيه، اخش في مسابقات، اخش في حلوة قوي. زي يعني اروح دورات تدريبيه اتعلم حاجات كهوايه، بس دي طبعا بجانب وظيفتي، وظيفه حكومه يعني شغاله فيها، ودي اكتر هي هوايه. يعني عندك كاترينج ولا هي هوايه بس؟ بتعملوا اكل حلو في البيت بس ولزمايلك بقى في الشغل وكده بس، يعني انت موقفه الموضوع لغايه كده. ينميه بقى شويه، ينميه شويه بقى. ربنا معاكي ان شاء الله. ونورتينا يا شيف ريهام، نورتينا يا شيف هبه. شيفاتنا الجمال اللي منوريني النهارده شيف هبه الوكيل وشيف ريهام مصطفى، اهلا وسهلا بيكم. وهيعملوا لنا احلى كفته رز النهارده. تعالوا افكركم تاني، كل واحده فيهم بتعمل الطبق بمقاديرها هي الخاصه بدون اي تدخل، ولا حد قال لها ده غلط ولا حد قال لها ده صح. كل واحده مقاديرها قدامها هي اللي محضراها بايديها بنفسها من بدري، وكل ده بيبقى عليه درجات. هنبدا مع بعض دلوقتي النهارده وهنتغدى مع بعض من ايدين شيف هبه ومن ايدين شيف ريهام احلى كفته رز مع بعض النهارده. نرجع خطوه لورا، ناخد نفس عميق، نبتدي المسابقه على بركه الله. اتفضلوا. يلا بينا.
بعمله مش بجيبه هو ده جاهز. الرز المطحون انت عاملاه في البيت. اه ده بالنسبه لشيف هبه يا جماعه، شيف ريهام. الرز دي الرز برضه. اه ماشي بحط عليه بصل ماشي ماشي انا معاك. لا بصي كل اللي يفضل جيهولي هنا عشان اشيلهولك برضه نفس الحكايه شيف هبه. يلا قولوا لي مين فيهم؟ شيف ريهام. شيف ريهام بصي يا شيف ريهام، احنا بس عايزين الايه الكبه استني كده اللي قدام شويه، ايوه كده، عشان زي ما قلت لكم ان الكاميرا ليها زاويه. بتعملي ايه بقى دلوقتي يا شيف ريهام؟ حطيت الرز والبصل ماشي والخضره اه نبدا بقى نضرب المكونات دي مع اللحمه. مع اللحم. طيب ماشي، مش عايزه ادوق. اكمل الفرن معاه. طيب ماشي، انت كده دلوقتي واقفه على انك هتدوري خلاص في الكاميرا. طيب شيفتنا هتحطي هنا ربع كوبايه مكرونه. والنبي يا شيف ريهام علي صوتك. امي بتسلم عليكي وبتقول لك علي صوتك، انا مش سامعه. ليه بقى ليه مكرونه؟ المكرونه بتخلي الكفته يعني الكفته جمال. لحمه جمل. ماشي. فبيبقى ريحه كده عرق، فالمكرونه بتبقى نفس الكفته. ماشي دي كده المكرونه، كوبايه مكرونه ومع دقيق رز. ربع كوبايه مكرونه، ربع. استنى انا قلت كوبايه، ربع بس، ربع يا جماعه، ربع كوبايه مكرونه. وهنا هتحطي نص اللحمه بس الاول. ماشي وانت هنا براحتك وانتوا حرين. انا حطيت حاجه بسيطه قوي. طيب انا عايزاكم بس لما نبتدي الضرب نبدا سوا عشان نسوق. طب يلا انت كده هتحطي حاجه تاني؟ يعني كده هتبتدي الضرب. طيب هنبتدي الضرب مع بعض يا جماعه. فقره ضرب الكفته، يلا بينا. كده بقى انا هبدا انزل بال بص انا محتاره، بص هنا وبس الروايح ابتدت تطلع. ماشي. والبهارات انت كده تنزلي ببقيه اللحمه وتكملي بهارات. وانت هنا يا شيفتنا نفس الحكايه اللحمه بقى. هتنزلي ببقيه اللحمه. مش ببقيه اللحمه، انت كده ما حطيتيش اصلا لحمه خالص. لا ما حطيتش، انا احطها بقى كده وهبدا ان انا ايه اديها اكمل الفرن ليها في الكبتين. ماشي. يلا انت كده هتحطي فلفل اسود وكده هتحطي التبلي. ماشي. ريهام هتعلي صوتك ولا لا؟ معلقه فلفل اسود. ايوه بذمتك هي في البيت كده؟ ده في البيت صوتها كده، بتجري وراكم كلكم صوتها كده. ماشي. فصين كده، فصين اتنين بس. اللي اي حد فيكم يا جماعه اي بوله ياخد منها ومش عايزه تاني يديها لي. حطي شويه كمون. قولي تاني كده يا شيخ ريهام. فلفل اسود، ماشي. كمون، الثوم. نبدا نحط شويه بهارات. يلا بينا. استني يا شيخ هبه ما تضربيش دلوقتي. قولي. يعني عايزه تعملي دوشه لوحدك لازم الدوشه بحط تخرج من بهاراتي من بالمره إيدك. علشان تكون سهله برضه معايا ايه. بقى الملح نحط معلقتين. ماشي. معلقتين ملح. مش كبير، عشان نص معلقه، يعني كاني بقى قولي معلقه كفايه. معلقه. وانت هنا يا شيخ هبه؟ انا هنا حطيت بهارات اللحمه وفلفل اسمر. ماشي. ونحط الملح. ماشي. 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 انت هنا حطيتي بيكنج باودر. ماشي. انت هنا حطيتي كمون. ريحه بسيطه قوي كمون عشان انا مش انت بحب هنا حطيتي أكتر. كمون؟ حطيتي رشه كمون؟ انا بحب احط الكمون يبقى في الصلصه شويه عشان ما تمررش معايا. ماشي. ماشي. انت كده واقفه على الضرب. جهزي الكبه بتاعتك. وهحط كزبره. كزبره ناشفه ونعناع مجفف. ليه نعناع مجفف؟ بتدي طعم وريحه حلوه قوي. مع بعض. يلا حطي نعناع، يلا بينا. ها فقره الضرب هنبتديها تاني مع بعض. بصي انت كل ده كده الاربعه كده الدايره دي مش عايزاها، سيبيهم. ودي كمان مش عايزاها عشان بس ايه اروق الدنيا حواليكم. ماشي. وانت كمان كده يا شيخ هبه انا مش عايزاها تسيب. يلا تعبتوني. فين التليفونات يا منى؟ يا منى يا ام فريده يا ام فريده خلي فريده تكلمني. حطيتي بيكنج باودر؟ والنعناع. وحطيت الكزبره والملح. حلو كده انت خلاص جاهزه على الضرب. ماشي. اول ما وانت كده اجهز. يلا على طول يلا. استني استني مش مستنيه. استني
جاهزه؟ يلا بسم الله. يلا بينا يلا بينا. الأخبار. طب يلا نجرب. عيش عيش. عايزه حاجه تعملي بيها ولا انت امان؟ مش عايزين حاجه تطروا بيها؟ عايزه يعني لو في معلقتين صغيرين مش ناشفه شويه ولا ايه؟ هي لا هي كويسه مع الزيت مش عارفه اسكت مش عارفه اسكت. انا اللي بختبر على الكفته عشان اقول لها حلوه ولا تكمل ايه ولا تحط. يا ست انا ماليش دعوه يا ست دي مسابقه يا ست يا حاجه دي مسابقه يا حاجه انا نسيت. تنعمل معلش شويه. اتفضلي يا عمر. والله مش عارفه ثواني بس ربنا يكرمنا كده نخلص فقره الضرب. تقلبي. محتاجه تقلبي. مش انت معاكي الاسباتولا تقلبي بيها ولا هاتيها قولي لي شكرا قوي. انت ايه الاخبار هنا؟ عايزه تحطي لها شوفي انت قرري ده قراري انا مالي يا جماعه كل واحده وعجبتها قلبي. قلبتها شويه بتاع. طب اقول لك على فكره حلوه هساعدك بيها يلا يا ستي لوجه الله نفضي في البوله ونرجع هنفضي نحط البوله تاني. وناخد جزء عشان تبقى كويسه. يلا يا ستي انا المفروض ما اعملش كده والمفروض ما افكرش بس مفيش فايده. عايزه ايه؟ مش عارفه تشتغل؟ طب شيلي كده. لا هي كمان بتحطي ها شوفي كده تمام. يلا طيب ايه رايكم نطلع فاصل على ما الاتنين يظبطوا العجينه بتاعتهم بالظبط وبعدين نرجع يكونوا ظبطوا العجينه تمام وهقول لكم كل واحده كانت عجينتها ناقصه. نطلع فاصل ونرجع نكمل حلقتنا مع بعض. فاصل قصير بس هو قصير. عملتي كده انا لا هو لا مش صح كده مش صح كده. خدها